السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. وكنعتذر مرة اخرى على هاد الخرجه اللي غندير، و كان خاص يكون live غدا ولكن ما قدرتش نصبر حيت صافي كان normalement خاصني نهضر شحال هادي. mais دائما كيكون الامل في الله ان الانسان اللي مؤمن بالله كيتسنى، كيقول الله يبدل الحال بالحال، نصبر ماشي مشكل. alors نهار 20 في شهر 11 2023، كما شافوا القليل من الناس ماشي بزاف داكشي اللي كنتحط، نط فحالي فحال اي مواطنه مغربية، مشيت ولتجأت للقضاء. كيف ما كتشوفوا الشكاية فوقاش دارت، وكان صدمة بالنسبة لي. ومن ديك الوقت وانا كنتعالج، يعني نفسيا كنتعالج، وفي نفس الوقت كنخرج نخدم حيت عندي التزامات اللي هي كبيرة، التزامات اللي انا دايرها ومسؤولية اللي عندي اللي هي كبيرة، وانا فخورة بالمسؤولية اللي عزتها الحمد لله كنت قادرة عليها وسكت. ومع العلم ان تضرب في عرضي وفي شرفي وفي شرف عائلتي وفي ولادي بواحد الطريقة اللي هي خيبه خيبه بزاف، و l'entourage اللي كان داير بيا كله كيتهدد. ما كفاش الناس الشوعه اللي وقعت لي اللي انا ما عندي حتى، بالعكس كاملين كنغلطوا، كاملين اختياراتنا كيكونوا غلط، كاملين كنكونوا في واحد الوقت ديال ساعة الطيش بحال اي بنت. ولكن المهم من هادشي ان الانسان كيتعلم من غلطه، كينقي نفسه، كينقي راسو، كيولي انسان واحد اخر. هادي من جهة. هاد المدة كاملة اللي دازت، واكيد الناس اللي معايا كانوا عايشين هادشي، وكنقول لكم تهديدات جالسين كاملين هكا بينا في الصفر، تهديدات خايبة للناس اللي قراب ليا، يعني يبعدوا منا ولا غتشوهوا ولا غديروا، عياو يصبروا. من حقهم، من حق الانسان يبعد عليك لان كيخاف على حياته، كيخاف على راسو، من حقهم. وسكت، ماشي حيت كنت خايفة نهضر ولا ما عندي ما نقول. كل ثقة في قضاء بلادي. واخا من بعد انا ما ديكلاريت حتى بشي حد، هادي اولا حيت كثرت بزاف ديال الهضرة وبنادم كيهضر شي هضره ما كايناش. الشكاية هي قدامكم، انا شكيت ب des comptes اللي داروا داكشي، بغيت نعرف حيت التصاور كانوا عند X فلان وانا ما كانوش عندي. تخداو التليفون تخدا، حيت داكشي كان في 2018 2017، فما يمكنش غيبقى تليفون من اللي غيتحط في الخبرة ديال 2000 ورجع للور، اكيد التليفونات غيتبدلوا وتعطيو التليفون الله يعاون. كنسول على داكشي ديالي انا فين، ما كاينش ما كاينش فين، ما كاينش، عطيوني الرقم ال dossier ما كاينش. واخا كويتها في قلبي، كترجلوا على مرا وكتبغيو تبينوا لبنادم ان هذيك السيدة علاش ناجحة وعلاش دوك التصاور ودوك الفيديو تخرجوا، حيت هذيك المهنة ديالها الحقيقية. زائد من اين لها هادو، منين جات الثروة؟ اش من ثروة، اش من ثروة، منين شاريه الفيلا ومنين شاريه الطوموبيل ومنين دايرة ال projet. واخا story الجاي غادي يبين لكم الفيلا اللي كاريه والطوموبيل اللي كريدي من صوفاك، OK، والمحل اللي كاريه اللي دايرة عليه شركة. كوني مواطنه كنخلص الضرائب ديالي وكنخلص كل شيء ديالي. اللي حاولتوا تبينوا لعباد الله ان انا ما كنسوى ما كنصلح ورخيصه وشاريه هادشي ودايره وفعل ففعالي بحال اي واحد كيطمح انه ينجح وما يمدش يدو وما يديرش شي حاجة خايبة ويسعاش وما يتكلش على شي حد اللي يخدم عليه. غرقت شيكات عادي، باغا نكبر ال projet ديالي، والناس اللي خدامه معاهم الله يرحم لهم الوالدين ثقوا فيا، عطاوني رزقهم وتا انا عطيتهم شيكات ديالي، وكنت كنخلص دائما، مرة نتعطل مرة ما نتعطلش. mais الوقت اللي وقع لي هادشي لدرجة خارجه من الطبيب وما قدرتش، خارجه من الطبيب والشيكات كيطيعوا وما قدرتش. الوقت اللي خاص تكون نفسيتي stable وخاصني رعاية وخاصني شي حد اللي يقدر، ماشي غير طبيب، خاصني نبقى عام انا في الطبيب باش الحالة النفسية ديالي تولي غير quand même مقاده. نط والمحل déjà كان كيتصلح وهادشي كله نتوما عارفينو. بنادم ردك لا انت باغا ديري ال buzz وانت دايرة هاد الافلام كاملة غير باش تنوضي تخدمي. انا ما كنتش خدامه، علاش ما قلتش هاد البنت عندها مسؤولية ديال الدنيا والدين، واخا مريضه نايضه مسكينه كتقاتل، وكنجي وكنعس بالدواء ونفيق بالدواء، لدرجة الوقت اللي خاصني نبقى مكملة دواياتي قطعته، حيت وليت كنحس براسي ما بقيتش كندير المهام ديالي كأم، ما بقيتش كنهضر على ولادي كيف كنت، وليت agressive مع راسي، وليت الناس اللي معايا كاملين بعدوا مني، وليت مدمرة، ما قادراش نخدم، ما قادراش نهضر، صافي تبدلت حياتي، تبدلت كلها. وبنادم صاحبي نتوما جالسين شادين تليفون وكتفرقوا، هادي زوينة هادي خايبة هادي زوينة هادي خايبة، واش ما عجبهاش، ما عايشين حتى مع شي حد، ما عارفينوش شنو كيعاني، ما عارفينش الحقيقة، ما عارفينهاش، وانتوما كتفرقوا البراءة، هذا ظالم وهذا مظلوم. وسكوت، راه ماشي حيت ما قادراش، راه الحياة. وعلاش سكوت؟ راه الحياة. وعلاش على دوك الولاد باش ملي يكبروا ما يلقاوش امهم كتعاطى، باش ما نفيقش الحمل كلشي ثاني شوية كتلقاها كتعكل لك. المهم شي ما خاصنيش انا ناخذ حقي، وهادشي ماشي حيت القانون ديال بلادي ماشي نازيه، بالعكس القانون ديال بلادي نازيه، mais كاينين بعض الناس اللي قاطعين يدهم من رحمة الله، قاطعين يدهم من رحمة الله، باغيين يدمروك بأي طريقة، لدرجة وليت كنقول أنا شكون، أنا شنو. شحال هادي كيدخلني واحد ال salaire fixe من بزاف ديال الناس اللي خدامة معاهم، ناس عندهم كفؤين، ناس اللي ما عمرني كنت غادي نحلم نوقف في الخدمة معاهم، حيت ولات بياتنا عشرة، بزاف ديال الحوايج، وما عمري فكرت شي نهار نضربهم بشي حد، بالعكس صافي كنقول هادي غتخلص هادي وانا غادا كنتقاتل. كنتفاجئ ان هادوك الناس كاملين في دقه واحدة كيحبسوا الخدمة معايا، وانتي غارقة. اذا شنو اذا الدمار؟ عياو يصبروا، انا نفسيتي تدمرات ومبقيتش قادرة، وبنادم كيقول لك انا دابا بقيت بوحدي، انا بقيت بوحدي، ما عندي حتى شي حد، حتى شي حد ما بقى معايا. من حقكم عادي. سلامة ولادي والخوف وليت سد عليهم، بعدتهم على هادشي اللي كنعيش فيه انا. ماشي مشكل نخسر كلشي الا ربحت عقلي ونحطم حلم حياتي باش الحلم ديال ولادي يكبر، ماشي مشكل. فراه الا سكت شحال هادي ماشي خوف، والله ما خوف، mais كنت كنتسنى القانون ياخذ لي حقي، mais للاسف هادشي ما كانش باش نبرد ونكمل داكشي اللي بديت. توصل لبنادم اصاحبي، بنادم يشوفك انتي طايحة وباغا يا ربي غير تعاودي تنوضي توقفي غير شوية وتخلصي الناس اللي كيزعلوك، حيت انا ما هربه لحد وماشي ما باغا نخلص دا شي واحد. انا هادشي اللي كندوز فيه ربي اللي عالم، ربي اللي عالم. ديك القضية ديال الرجوه، كوني قوية وسيري القانون، غير ما تخدم حتى شي حاجة اختي.